اجي تقرا. السلام عليكم مرة أخرى في فيديو آخر من دروس ديال الالغوريثم. غادي نديرو واحد التذكير بسيط من داكشي اللي شفنا لي ديفينيسيون ديال الالغوريثم، شفنا واحد لانتروداكسيون. دونك دابا غادي نشوفو لي زيتاب دو ريزودر انفورماتيك دون بروبليم، زعما كيفاش انفورماتيك تنحلو واحد لو بروبليم، عندنا واحد المشكل عندنا غادي نحلوه بدي زيتاب. بروميير ايتاب ديفينيسيون دي بروبليم، سي لو كوا فير. ديفينيسيون خاصنا نديفينيو داك لو بروبليم. عندنا ان بروبليم، عندنا واحد لو بروبليم ياك، غادي نديرو ليه واحد لو تريتمون فوالا باش ناخدو لي ريزولطا. وفي هاد البروبليم كاينين لي دوني فوالا، هادشي سبقنا شفناه. نديرو لو تريتمون باش يعطينا ريزولطا. دونك عندنا دي كيسيون خاصنا نجاوبو عليهم. كيل سون لي دوني دي بروبليم؟ عندنا واحد مثلا واحد البروبليم ديالنا كناخدو منو المعطيات اللي غادي نحتاجو باش نخدمو. مثلا كي قلنا فاش هضرنا على اون غوسيت في الكويزين دوينا على المقادير فوالا بحال هكاك. دابا غادي نجبدو لي دوني اللي غادي نحتاجو باش نديرو لا ريزوليسيون ديال لو بروبليم ديالنا. غادي نشوفو كيل سون لو ريزولطا دوموندي، شنو باغي منا داك البروبليم، شنو يعني ماذا يطرح فوالا. عندنا كاين لو تريتمون افيكتيي، لو تريتمون فوالا كيفاش غادي نخدمو به. هادشي لا باز ديال اسئله خاصنا نجاوبو عليهم باش نقادو l'algorithme ديالنا. Quelles sont les erreurs au cas particulier susceptibles de se produire؟ les erreurs يعني فين نلقاو اغلاط، فين غادي يكونوا الاغلاط ديالنا غادي باش نعمو الكا ديالنا فوالا. دابا شفنا بروميير ايتاب. لا دوزيام ايتاب هي ستركتور جينيرال، تتبقى حتى هي داخله ضمن لو كوافير فوالا. troisième c'est le développement, comment faire un algorithme. هنا غادي نعرفو comment faire un algorithme. هادشي كامل كاين في البوليكوب اللي قلت لكم، حتى نحطوه لكم الا بغيتو راسلونا. كاين فاليداسيون هو تراسي الالغوريثم، يعني غادي نبداو نخدمو الالغوريثم. دابا غادي نتعرفوا عليه اكثر. الكوداج هو كومون دير، هنا في الكوداج يكون تنحولوا داك اللونغاج كيفاش باش يفهم لا ماشين، حيت لا ماشين ما تعرفش بحال هضرتنا دابا حنايا هكايا تنهضروا تنصيفطوا لها داك لي انستركسيون تنصيفطهم ليها تتحولهم لونغاج اللي تتفهم هي فوالا الماشين، حيت لونغاج ماشين بوحديتها. والميزو بوين هي نعالجو لي زيرور اللي يمكن يكونوا فوالا لي كا ديرور. دابا غادي نشوفو واحد ليكزامبل ايدوكاتيف باش غادي نشوفو. دابا غادي نبداو نتقربوا شويه، حيت الالغوريثم يمكن ليا نجي غادي ندير لكم واحد ليكزامبل مثلا ديال الالغوريثم كيفاش مكتوب دي بي فان داك التويشيه ديالو، وغادي نقولوا هاد ليكزامبل نديرو بحالو نخدمو التمارين. هو الالغوريثم تخدم التمارين اكثر، تتفهم التمارين اكثر. اللي ما عرفناهاش اللي علاش نديرو هاد الكور هذا باش نجاوبوا على هاد لي كيسيون، حيت هاد لي كيسيون ما جاوبتيش عليهم ما يمكنش تخدم الالغوريثم، ما يمكنش لينا نحفظوا لي زالغوريثم، خاصنا نجاوبوا عليهم ايتاب بار ايتاب. دابا بدينا تنتقربوا من لا نوسيون ديال الالغوريثم، ولينا غادي نخدموا واحد الالغوريثم اللي هو كامل كيف ما كنشوفوا. عندنا هنا لو بروبليم، شنو هو لو بروبليم؟ c'est diviser la division euclidienne de deux entiers positifs A et B. القسمة الأوكليدية ديال عددين A و B. كما تنعرفوا حنايا تنشدو القسمة الأوكليدية بورقة والستيلو تنخدمو ديك الخدمة ديالنا العادية. لا ماشين ما تتعرفش هادشي، ما تتعرفش تشد داكشي وتبقى تقسمو لك هكا. عندها واحد لونغاج باش تواصل معها، باش توصل انت مع لا ماشين وتفهمك. خاصك واحد الالغوريثم اللي تكتبو نتايا وانت فاهمو شنو كيعني،
ولا ماشين بدات حتى هي تفهم. فوالا عندنا لو كوافير. حنا علاش خدمنا قبيله هذوك لي زيتاب على وديت هادشي. لو كوافير سي تناخذ دو زونتي ا و بي. فوالا العمليه هي لا ديفيزيون. في لا ديفيزيون تنعرفوا جوج ديال الحوايج، لو كوسيون اللي كنسميوه كي و لو ريست اللي هو ار. عندنا لي زوبيراسيون اللي يمكن نحتاجوهم في هذه الخدمه ديالنا. لي زوبيراسيون دو باز. بروميير اوبيراسيون سي ليغ ان نومبر، يعني ان نومبر غادي تقراوه. فوالا غادي تقرا لينا كومباري دو نومبر، يعني غادي المقارنه ديال العددين. فوالا لاديسيون الجمع ديال دو نومبر، يعني الزائد. soustraire de nombre، voilà الناقص. afficher un nombre يطلع لينا داك لو نومبر. لافيشاج هو لا ماشين تطلع لينا داك لو نومبر. فوالا و ليغ انت اللي تطابي لها. فوالا افيشي ان نومبر. لا ريتاسيون يعني يمكن ليه يحبس، ويمكن لينا نغيبيتيو. ريبيتي اون اوبيراسيون يمكن لينا نعاودوها مره ولا بزاف ديال المرات. سالينا لو كوفير غادي ندوزو لو كومون فير. لو كومون فير نبرون ان اكزومبل. باغ اكزومبل عندنا pour a égale à 13 et b égale à 4. عندنا le quotient هو 3 et le r le reste هو 1. كيفاش درنا ليها حنا؟ الا حسبناها الطرق اللي تنعرفوا، الا درنا القسمه التقليديه ديالنا كي تنعرفوها، غادي يخرج لنا هادشي فري. فوالا ها الماشين كيفاش غادي تخدمو. الا برون بروميير نومبر دارت ليه لو موان 9. فوالا دارت لو موان 9. désolé هنا قلبتهم. هنا 4 على 9. فوالا دابا كوريكت. عندنا 13 موان 4 تيكالا 9. هادي لوبيراسيون الاولى. هادي سي لا بروميير فوا اللي غادي نديرو فيها سوستراكسيون. الناقص درناه للمره الاولى، غادي ندوزو نقصو هذا من هذا. 9 موان 4 هي 5. غادي نعاودو هادي سي لا دوزيام فوا. خاصنا نحبسو في لو ريست ديالنا. هادي غادي نقصوها من 4 غادي تعطينا 1. فوالا هنا شنو درنا؟ عندنا 9 كبر من 4. فاش يكون عندنا هاد الشرط دونك خاصنا ندوزو لا دوزيام فوا. غادي نديرو 5. غادي نديرو 9 موان 4 تعطينا 5. عندنا 5 بداتها 5 كبر من 4. دونك مازال خاصنا نوقفو. احنا فين وقفنا في 1 في 4 كبر. هنا 1 صغر من 4. سي لا كونديسيون داغي. هنا فين حبسنا لي فوا. فوالا نتمنى تكونوا فهمتوها. درنا الناقص عدد المرات اللي درنا فيهم هاد لوبيراسيون. هاد العمليه ديال الناقص هي اللي كتسمى لو كوسيون، هو كي. دونك عرفنا علاش كي 3 وعرفنا علاش ار هي 1. دابا غادي ندوزو كيفاش غادي نبنيو ان الغوريثم اللي ديال هاد ليكزامبل ايديكاتيف. فوالا في البوليكوب ديال الاستاذ مرشد ديال البروف مرشد كي قلت استاذ في جامعه بن طفيل، هو خدام دار بزاف ديال لي فيرسيون. فوالا لي فيرسيون على هاد ليكزامبل ديال ا تيكالا 13 بي تيكالا 4. المهم حنا غادي ناخذ واحد الفيرسيون اللي هي فينال اللي سما هو سوليسيون فينال اللي هي الفيرسيون 4. غادي تلقاوها في بوليكوب اللي بغاه يرسل لنا نصيفطو ليه. فوالا شنو يعني هادشي هاد التخربيق هاد جالوطو غادي نردوها شي حاجه اللي هي لوجيك. فوالا شي حاجه اللي هي لوجيك بزاف. شنو في الاول حاجه ليغ ا اي بي.
ليغ ا اي بي. عندنا دو زونتي غادي نقراوهم، جوج ديال الاعداد غادي نقراوهم، ليغ ا ليغ بي. فوالا ما درنا حتى حاجه. في الاول هذه تتسمى لينيسياليزاسيون، باش ما يدوخكمش هاد الفلاش، خصوصا الدراري اللي يلاه غادي يدخلوا الاخر، راه هي تيكال، ولكن في الاورديناتور تديروا ليه هادي في الالغوريثم تتكري هادي، ما تعرفش هو تيكال. في اللونغاج ممكن، في لي لونغاج غادي تبداو ديروهم. المهم هادي كي تتسمى كي انيسيالي، درنا لها لينيسياليزاسيون بار زيرو. المهم يعني دابا كي هنايا تتساوي زيرو، كي خاويه. فوالا عندنا واحد الشرط اللي هو كنا تنهضروا عليه هنايا، عندنا طونك ا كبر او يساوي بي، كل ما كانت ا كبر او يساوي بي، فوالا يساوي بي فارغ، غادي دير هذا، دير لي هذا الامر هذا. هما لي زانستركسيون غادي يبداو يعطيونا لي زانستركسيون. ا هاد ا هادي غادي تولي ا ناقص بي، هاي غادي تولي ا ناقص بي. بحال هادي غادي تنساها، هادي نساها، هاد ا هادي نساها في خطره، غادي تبدا غادي تسمى ا موان بي. كل ما كانت ا كبر او يساوي بي غادي نخدمو، غادي نديرو ا، غادي تولي ا جديده، غتقول ا جديده هي ا ناقص بي، هي 13 ناقص 4. و كي شنو غادي يطرا لكي؟ الكوسيون شنو غادي يطرا ليه؟ كي غادي تافيكتا بواحد، غادي يتزاد بواحد. كان في الاول صفر، في البدايه صفر، دابا غادي يتزاد واحد. ها حنا دابا ولينا ا ولات هي 9 ياك، ولات هي 9. واقيلا خاصنا نديرو تما لو غيست. بلاتي منسبقوش الاحداث. فوالا هنا كاين، ما حنا دابا غادي نعرفوها شنو هي علاش تغادي. غادي تولي هي 9، و كي غادي تزاد بواحد. قلنا كي كان زيرو غادي يولي دابا واحد. حنا هذا الوسط ديالنا تنخدمو عليه، حنا هو البروغرام ديالنا. فوالا كيفاش غادي نهضرو منطقيا. كي غادي يولي تساوي واحد. دابا فان طونك، حنا هادشي غنمسحوه، فان طونك يعني حبس. غادي نزيدو، غادي نرجعوه. عندنا ا واش باقا كبيره من بي، واش باقا كبيره من بي. ها هي بي هي دائما بي هي 4، دونك باقا كبيره من بي، دونك غادي نخدمو عاوتاني نديروها. هي شنو غادي تولي دابا؟ غادي تولي 9 و 4 هي 5. دابا ولات 5، ها هي ولات 5. كي مالو؟ كي تيتزاد بواحد، كي تيتافيكتا بواحد. فوالا تيتزاد بواحد، كي القديم بليس الجديد. فوالا هو القديم تنزيدو ليه واحد، هي كي ولات 2. تنرجعو عاوتاني تنشوفو واش كبر او يساوي بي. نشوفو ولات 5، بي عندنا هي 4، باقا كبر او يساوي. عاوتاني غادي نزيدو نحسبو تيكالا موان بي، غادي تولي عاوتاني جديده. جديده غادي تولي، نكتبو هنا جديده غادي تولي 5 ناقص 4 اللي هي 1. وكي غادي نشوفو كي القديم، حيت هاد كي هذا بحال تقول واحد العلبه فارغه، علبه في الاول كانت فارغه زدنا ليها واحد، هي كانت خاويه وزدنا ليها واحد. عاوتاني فاش درنا تزاد ليها واحد، عاوتاني فاش غندورو غادي تزاد ليها واحد. فوالا حنايا تزادت ولات 3. هادي واحد غادي نزاوط لكم هاد الكلمه ان فاريابل اللي نافيكتيو ليه هادو دي فاريابل. فوالا حنا غادي جايين غادي بدينا تنتعرفو اكثر. دابا ولات تساوي 1، و كي
ولات كتساوي 3. كنشوفو عاوتاني تراجعو. دونك واش ا كبر من بي؟ واش ا كبر من بي؟ واش كبر من بي؟ نشوفو عندنا هي 1، بي هي 4. دونك ما تتحققش لينا هذا الشرط. هذا هو لا كونديسيون ديالنا هي هذه، ما تتحققش. دونك فان كو فوالا غادي نخرجوا في حالنا صافي. ما تيتحققش لينا الشرط غادي نخرجوا في حالنا. ولكن فاش غادي نخرجوا هاد هادي، حيت عندنا هنا غادي دابا نتوما بحال تخربقتوا شويه. 13 هنا وهنا 1 ما يمكنش. دونك غادي هذاك ار اللي عندنا حنا ار اللي هو لو ريست اللي هو 1 غادي يولي غادي نافيكتي ليه هاد اللي لقينا. شي هاد الاخيره هي هادي اللي هي 1 اللي هي هادي. فوالا درنا دابا واحد ليكزومبل اللي هو كونكري، ناملو تكونوا فهمتوه راه خدمتوه. دونك اخر حاجه هي اكريغ. تنطلبو من لا ماشين تعطينا كوسيون وتعطينا لو ريست. صافي حنا دابا درنا واحد الانستركسيون اللي هي درنا دي انستركسيون هنا زوينه منطقيه على هذه. فوالا هذا كيفاش يقرا لا ماشين، كيفاش تقرا لي دوني. حنا دخلنا عطيناها دي دوني حولاتهم لينا. فوالا في الاخر تعطينا اون ريزولتا. فوالا انا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا المثال هذا. غادي نشوفكم في فيديو اخر. غادي نافونسي شويه في الدرس، تعرفوا شويه البنيه ديال الالغوريثم. غادي نحاولوا نديفلوبيوها اكثر. كان معكم محمد من قناه اجي تقرا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.